أينما كنتم تحية طيبة إليكم جميعا، أهلا بكم إلى هذا الموعد الإخباري. تسببت الفيضانات التي تجتاح عددا من المدن التونسية في الشمال في مقتل 3 أشخاص وفقدان شخصين آخرين. الفيضانات خلفت أيضا خسائر مادية جسيمة، وقد تم تسجيل أهم الأضرار في ولايات الكاف وجندوبة وكذلك بنزرت. حصيلة ضحايا الفيضانات اليوم وصلت حد الساعة إلى 3 قتلى ومفقودين 2 بكل من ولاية بنزرت والكاف. فبعد كميات الأمطار المتهاطلة بكثافة على عدد من مدن الجمهورية، ارتفع منسوب مياه الأودية والسدود، ما تسبب بدوره في فيضانات وأضرار جسيمة يختلف حجمها باختلاف المناطق. فيضان وادي الرمل التابع لولاية الكاف تسبب في وفاة شقيقين وفقدان شخص ثالث بعد غرق سيارتهم بهذا الوادي، كما تسببت الأمطار في قطع الطريق الرابطة بين منطقة السمانة ومدينة الكاف. أما في مدينة مطر فقد تسببت الأمطار الغزيرة وفيضان الأودية في وفاة شاب بصعقة كهربائية عندما حاول مساعدة أحد الشيوخ كان على وشك الغرق. كما جرف الطيار فتاة على مستوى وادي اليهود بالقرب من مدينة مطر، وهي لا تزال في عداد المفقودين. ويذكر أن ارتفاع منسوب مياه أودية الشعير والتين وخاصة وادي جومين وصل إلى مستويات قياسية، وقد بلغ ارتفاع المياه 1.5 متر في بعض الأحياء على غرار حي الصداقة والرجاء والنصر وهنشير الحاجة، مما خلف أضرارا مادية جسيمة. وقد تسبب ارتفاع منسوب مياه وادي مجردة وعدد من الأودية الصغرى أو ما يسمى بالشعاب في محاصرة عديد التجمعات السكنية بالمياه، خاصة في معتمديات جندوبة وجندوبة الشمالية وغار دماء وفرنانة وابو سالم. واضطرت أغلب المدارس الريفية بنفزة وعمدون التي بلغت كميات الأمطار المتهاطلة بها أكثر من 80 ملم إلى تعليق نشاطها اليوم نتيجة فيضان عدد كبير من الأودية ومنها وادي المعدن.